اليوم العشاء مالتنا كبده مال دجاج ويا تكمله بوتيتا وشي. بالنسبة للكبده نظفتها، كملتها، ثرمتها وخليتها. خليت فص بصل وسطاني بهالصوره، فلفل فص بهالصوره، 3 حبات قرنفل، 3 حبات هيل. بعد يعني لما تنضج يلا اخلي البقية، شنو شي اخلي بهارات شي. لها كركم، كاري، ملح. سويت finger. اليوم عاجبنا لوبيا بالعشاء، سلقت لوبيا. سويت بيض وطماطم. العشانة هاي الكبدة بهالصورة صارت، هذا ال finger.